الا انت ال contrôle كيعذبك، كيمحنك وكيهلكك، هاد la vidéo ديالك. اشنو بغيت نقصد بال contrôle؟ الناس اللي هما خاص كلشي يكون عندهم parfait، مضبوط، الطبلة في بلاصتها، الماكلة في بلاصتها، الضو مطفي، هذا مقاد. هذا كنولي الواحد اللي كي contrôler بزاف كيهلك راسو d'abord وكيهلك اللي معاه. علاش؟ حيت كتولي كتطلب من شي حوايج من راسك اللي هما كيعذبوك وكتعذب اللي معاك، حتى هما كتولي كتقول لهم خاصكم تكونوا parfaits بحالي. عندي لك واحد le processus اللي هو عجيب اللي غيعاونك باش ترخي فيك النفس. اول حاجة غتقول واش هاد القضية هي مهمة ليا اولا للناس، واش هاد القضية خطيرة عليا ولا على الناس، واش هاد القضية كبيرة اللي الا ما درتهاش غادي تحول لي حياتي كاملة. لا لا اسيدي، الى الجواب ديالك كان لا لا لا، رخي فيك النفس وعيش حياتك وعودها باش je m'en fous. ما طفاوش الضو، خرجوا خلاو الضو مشعول، je m'en fous. الطبلة محطوطة عوجه والغطران ما موالمينش مع الطباصل، je m'en fous. علاش؟ حيت ساعة ساعة الواحد راه الراحة مزيانه، بما كترتاح انت باش تقدر تريح الاخرين، باش الغد ليه تعاود تقدر تواجه، باش كتخلي الطاقة للحوايج اللي هما urgents، importants et graves. صافي سالينا. كانت معاكم ناهد رشاد اللي ساعة ساعة elle s'en fout وكيعجبني حالي مني je m'en fous، حيت كنت انا في ال contrôle. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا هو، الله يحفظكم.